هو stream عاوتاني الثالث اللي غادا تكون فيه ان شاء الله شاساري. بالنسبة للناس ديال اليوتيوب، الا كنتي اول مرة غادي تتفرج معنا في la vidéo، ما تنساش خلي معاك واحد like، واحد l'abonné، تكون واعرة بحالك. وبالنسبة للناس ديال كيك، الا كنتي كتفرج في يوتيوب ما تنساش دوز عندي كيك، كنديرو ديما live في كيك بالليل. ما عرفناش اش من وقيته بالليل، ولكن ما عرفتش، المهم كيكون ديما live بالليل. غادي ندوزو لتيك توك. بغيت نقول لكم chaque نهار كي تنوض الصباح قول الحمد لله، خير راه خير كاين. صح، هاد القضية صراحة بصح الانسان بعض المرات ما كيعرفش القيمة ديال الحاجة اللي عنده حتى كتمشي له بعض المرات. وكاين باش نتفاهم، كاين شي حاجات اللي بعض المرات كتفرح انهم الا مشاو، حيت كيكونوا كيضروك اكثر، غادي يريحوك الا مشاو اكثر من انهم غيبقاو عندك. الانسان بعض المرات الا عنده شي حاجة زوينة ولا مكتسب شي حاجة زوينة يقول الحمد لله. راه بغيت نقول لكم وعاو، راه كاين واحد ال loop الا بقيتو فيها راه خلا ضربوكم مشيتو فيها. راه ما تدخلوا ما تامنوش بال loop ات، ما تبقاوش تعيشوا في les loops. راه ال loop هادشي اللي كيهضر عليه كان عشناه سمعناه، والعالم كامل كيتعاودوا فيه. كاين واحد ال cycle كيتعاود بحال داك في دارك، هذيك la série 33 عام بقاو يتعاودوا نفس اللعيبات بشخصيات مختلفه، وتقريبا نفس اللعيبة راه كنعيشوا. كاينه واحد ال loop كتبقى تدور. 2004 المغرب غادي ينظم كاس العالم، نسيتو؟ حنا كنا كنغيبوا كاع. 2000 و 2004 فلسطين، نسيتو؟ نفكركم، كنت في ابتدائي، نفكركم انا. نفس ال loop، نفس ال loop. wake up، wake up، wake up، فيقوا، عيشوا حياتكم بهاك الشيء اللي عندكم وتكلخوا شويه. هذاك الذكاء الزايد بزاف راه كيدير الم في الراس. والله شوية الكلاخ فيه النعمة وحق الله. ماشي الكلاخ ديال ندير على شي واحد، نتكلخ على شي واحد، لا، نتكلخ باش enjoy غير ال life. معلم معلم، صراحة اخوتي هضره معقوله، والله الا هضره معقوله. بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا، قولوا ممكن تبارطاجيو معنا في les commentaires شنو بان لكم في هذه الهضره، شنو بان لكم زعما في هذا الموضوع اللي هضر عليه. فيدونا الا عندكم شي استفاده في هذا ال côté هذا، فيدونا. دير يديك في جيبك شوف شحال فيه، ولا ضربت ليلة على ال compte bancaire، هذيك هي الحقيقة ديالك. الا وريتكم شحال حدايا دابا، انت حدايا اشوف بالضبط تبان لكم، شوف شوف واش تبان لكم، 3 دراهم، هي 3 دراهم، ها هي. تخيلها ليك ديال خشيت الماء 50 السعديه راه اخر مرحبا. اكبر غلط كيديرو بنادم هو كيعاود نفس الغلط وكيتسنى لانها غتكون شي نتيجة جديدة، هذه ما عمرها غتكون. واش بصح ان الحرائق ديال ولاية لوس انجلوس مفتعله وماشي طبيعية؟ اول صح. واحد النكتة، واحد خونا هادشي تاع الحلم، واحد خونا نعس ياك وبدا تيحلم، واش فهمتي؟ بدا تيحلم بحال هكا وتيحلم براسو كاين في الصحراء، غادي في الصحراء، واحد شوية هما يتلاقاو ليه دوك العصابات ديال الصحراء، وهادشي وسط الحلمة تلاقاو ليه دوك العصابات ديال الصحراء، هما يقولوا ليه فيك العطش، قال لهم فيا العطش، ضروا الجوع والعطش، قالوا ليه بغيتي تاكل، قال لهم بغيت ناكل، قالوا ليه الا بغيتي نعطيوك تشرب وتاكل غتحيد السروال، تحيد شي ou la mort. صافي بداو كيدوزو عليه هذوك بربعه، دازو عليه بربعه وما يعطيوه الماكلة، غادي في ديك الصحراء، غادي في ديك الصحراء كيقصي كيقصي وكيشرب الماء. واحد شوية هما يخرجوا ليه 4 ديال الدريات، قالوا ليه عافاك ذوقنا من القص والماكله ونعطيك دير لينا تشي. قال لهم avec un grand plaisir. يلا عطاهم القص، بداو كيقصيو، يا تفيقوا الوالدة ديالو، هو يفيق من الحلمة هو يقول لها فاش كانوا هذوك تيحووا فيا انا ما فيقتينيش، ما فيقتينيش، تا بيت انا سميتها عاد جاك تفيقيني وراه هي. انس الحنوني وفلوق الهواد سينو معاك فرقه وانت كتلبس الرقم 7، لمن غادي تعطيها؟ يلا جاوب بطل، جاوب جاوب جاوب، لمن غتعطيها انت؟ يا الكابيتان شدنا كلشي سكرين في الخلا ومعانا بنات الجامعة، ياها اسمح لي يا جودان خوك سكرين وعيان سبابي. كثرة الرجال من حولك تفقدك أغلاهم. راك فاهم؟ الرجال تاع الصح ما يحبوش la concurrence، même تعجبو مدام ماي في قلبه يشوف باللي بزاف ناس حابينها ما يجبد روحه. نشوف غير شي وحده دايرين بها، غير واحد، لا واحد جوج، غير شاف فيها شي واحد من صحابي نقدر ما نعبرهاش، بحال ما عمرها كانت. ما كاين لاش عاد نبقى انا نزيد نكبر الفكرة في دماغي. غير واحد صاحبي الا شاف فيها بحال ديك السيدة ما كايناش قدامي في مره. دابا هذيك المراة اللي كطلب ربي يجيبها ليك، راه حتى هي كطلب ربي يجيبك ليها، راه شاده الطريق لعندك. اصبر اصبر. شحال قدي نصبر؟ شحال؟ قولي لي واش عندك شي فكرة ديال شحال؟ ما بقيتش قادر نصبر انا، صافي عييت. حدي هنا. لانه انا علاش انا ملي ماتت امي، مات لي با، عرفت عدي الله. واخا دابا كنكون جالس وسط بنادم ولا وسط الحومه ولا شي حاجه، كنحسب راسي بحال ما جالس حدا شي واحد، كنحسب راسي راني جالس بوحدي. لانه هو قال لك لا خطاتك الميمه والبو توسد العتبة ديال الدار، كيبقى عندك لا حنين لا رحيم. صافي قنع، ما تبقاش عاتب في بنادم علاش دير شي هادي ما ديرش هادي، راه ماشي ما عندوش العقل ولا مرفوع عليه القانون. بنادم راه بعاقلو وعارف شنو كيدير. قشانه. ثلاثة د الجملات باينين، بنادم راه بعقلو كيعرف اش كيدير. صدقوا اربعة د الجملات، اربعة د الكلمات زعما، ما تزيدش تكذب على راسك. بنادم راه بعقلو كيعرف شنو كيدير. اذا الا عاتبتي بنادم وما فهمش زعما ما بغاش يفهم الهضرة اللي انت قلتي ليه، فما تزيدش تعاتب، خاصك دير نقطة، رجع السطر، شي سطر في شي جهة اخرى كاع. كاين لاش ترجع تعاود الطريق مع نفس بنادم اللي ما كيسمعش الهضرة ديالك. سالينا وروزا. قاعد شي يخرج منك. توريني انا كاع شي خرج منك. توريني انا ملي الراجل باغيكتي وما كيديناش النعاس ما كيديناش الصمت العيق. كتكذب والله يا خويا كتكذب. بعدا حق كنحط راسي ما كنعقلش لا على هادي لا على والو، كنحط راسي النوم كاينش الضحك. ابي والماكله ما كدوش. كدوز. قسما عظما والله كتكذب. يحطوا لك ما عرفت شنو. واخا يحطوا لي ما نعرفت شنو ندوز في يماه. القلب مشطون باللي شاغل. واخا يكون مشطون غاناس مرتاح وغناكل مرتاح. لي القلب والعقل. نوضوا تقعدوا شوية، نوض نوضي نوضي. واش انت معانا ولا معاهم؟ ما فهمناش انا هاد السيد هذا واش من اش من طريق. دابا حنا ال moustache شفناه، الوجه شفناه، ولكن ما عرفناكش اش من طريق. This is insane. لات بحال ما عمر شي حاجة كانت في هاد الطريق. ولكن شو الكمامات بدا اللي دايرين. I ain't never seen nothing like this in my life. عندهم الحياة غتعاود من الاول. If you pull up to the stores, they're burnt down. وكان ابانا كان completely melted. Look, that once was a motel, I think. كان This used to be a car shop. كلشي كان. كلشي كان. هذا حنا غنقولوا كلمة واحدة، ان الله يمهل ولا يهمل. صافي سالينا. صاحبي اذا مشات وحده يجيو 10، ما ديرش في بالك. لا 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 اختي، اذا مشات وحده يجيو 10، ان حنا مسالين لكم عندنا ما يدار او تابعينكم غنتوما. الا مشات وحده الله يعاونها، غندوزو نخدمو على les objectifs ديالنا، نخدمو على راسنا. ما دوك ال10 ما عندناش ليهم الطريق، ما عندناش ليهم الجهد، ما عندناش ليهم الكانه في مرة دوز حي. البنكه هذيك البنكه يلا دخل دابا، كيفاش الزحام؟ واش حنا كنشدو الصف؟ دخل نيشان عند الحاج نفيسي يقول لي يعطيك 800 مليون دغيا راني واقف عليها. واقف على 800 مليون. عاد دابا ورينا السيد في راس مالنا 3 دراهم. واحد كي قول لي انا الشيفور ديال ولد البرتقيزي غيخليوك تدخل. ولد السي البرتقيزي ها هو جاوبنا. كيفاش وحيتي مع ال sécurité؟ دوزو لي الكلب الاخر نهضر معاه. قول لي انا الشيفور ديال ولد البرتقيزي. يلا دخل، خلاك تدخل سير. يلا شكون دابا تماك حداك؟ la caisse عبد المولى l'assistant داك الحمار. قول لي انا الشيفور ديال ولد البرتقيزي باش يدخلك عند الحاج نفيسي. تلقاني دغيا. ما تغوتش عليا. خليك fermez la bouche papon. هذا ماشي فورما والو، غنجري عليه. سير طلق. دخلتي عند الحاج النفيسي. يلا دوزو ليا، دوز ليا الحاج النفيسي. واش فايت لكم طحتوا في شي خدمة ولا في شي situation اللي لاقاتكم ما بحال دابا هاد السيد هذا باينة انه غير كيجسد لك واحد الواقع بصح تعيشوه بزاف الناس. ولكن واش فايت لكم طحتوا في شي موقف بحال هكا مع شي بنادم عنده واحد شوية د الفلوس وعند بالو انه راه قادر يتحكم ويطلع ويهبط ويجري ويجري ويدخل في اي واحد؟ عنده البشر، عنده الناس اللي خدامين عنده بحال حاشا ولله، ولكن نقولوا بحال العبيد، يقدر يتحكم فيهم كيف ما بغا هو. زعما عنده الفلوس صافي راه كلشي ديالو، كلشي قادر يديرو، كلشي قادر يتحكم فيه. واش فايت طحتوا مع هاد الناس وقولوا لنا كيفاش كانت زعما الحياة معاهم وكيفاش حتى قدرتوا تخرجوا راسكم من هاد البشر؟ عطاك الله ولد الناس وما عرفتيش ليه، يمكن ما مولفاش بيه. السلام عليكم، معكم توام مافيوزي التقدم. كنشوف عينك كل مرة كنشوف نجوم. كيجروني عندهم. هذا مالو هذا؟ Ya no entiendo por qué huir, por qué seguir, por qué seguir. هذا مالو؟ قاري هادشي، حطوا الطريقة ديال الغناء ديالو. كنشوف عينك كل مرة كنشوف نجوم. لا، الثقة في النفس، ما كاينش الضحك زعما ولا راه الثقة في النفس. كيجروني ركز لها الوقفة. Ya no entiendo por qué huir, por qué seguir. حركة اليد والله تمام. شوف نجوم. حركة اليد، لاحظ حركة اليد. كيجروني عندهم. Ya no entiendo por qué huir, por qué seguir. هاد الماركة كثرات مؤخرا. واش لقيتو شي حل؟ لقيتو شي antivirus لهاد الناس؟ لقيتو شي بايغون حيدو علينا النص غير بعدا باش نقدروا نتجاراو النص الاخر؟ واش عندكم شي حل هادشي ولا واش الويب زعما واش تيك توك هي اللي كتدعم هاد الناس؟ دابا اللي القضية فيها الماريكان يا معلم، واخا الماريكان دابا راه تحرقات، القضية فيها شي لوله كدور كتلصق من واحد لواحد. الله ينجينا ونجيكم من هاد اللوله. اخطر انسان في الحياة بالنسبة لي هو هذاك اللي كيضحك ليك وكيمشي يهضر بزاف، يعطي ليك يعطي بيك، ومنهم عدد الاخوان. فهم كل شيء في الدنيا الا هذاك اللي كيقول صاحبته بنتي. ها دوي يا اب الكل، دوي انت كتقول لها بنتي، ها دوي يا الاب الروحي، انت باك ما كيقولكش ولدي وغادي كتفرق بنتي في الزناقي. انا اللي ما يحشم. مروان شنو؟ مروان fais-moi un bisou pour la bouche. لا non لا، donne-moi un bisou pour la bouche. هادشي الفرونسي جالسة في داك القنت كتبكي. La bouche La bouche La bouche. شنو la poche؟ Poche poche. يا بوسه La poche، l'argent de poche. Bouche pour la bouche. نبوس لك la tête. Viens ici. Viens, يلا viens viens Viens, ici. madame. Viens ici madame. يلا ça ça ça. هذا Oui, hey, regarde. Arrête les انا اكثر انسان كنت كنبغي الزواج، شفت هادو ندمت على النهار اللي فكرت في الزواج، عمري غنعاود نفكر فيه كاع نتهنى. هاد العام ما فيها ما يتشاف، مرونة كلشي مشى حتى انا مشيت. هاد العام ما فيها دير عليها الاسقاط حتى 2030 2040 وانت جار حبيبي من دابا للفوق. تتعبي من بين العالم الناس. يا خويا ما تسكتوش، يا خويا ما تسكتوش، pause ما عندهمش في الدماغ، لسانهم غادو سكت والو، ما يعرفوش شي حاجة سميتها ال calme، ما يعرفوش شي حاجة سميتها الراحة شوية، والو. بنادم كيكرهك في حياتك، السوف العاطفي باش يزيد معاك خطوة لقدام ما عندوش، كيبدا عليك ما صدقشيش، ما فيكش الخير، وكان فيك الخير غتبقى ما غاتمشيش. سير وديها معاك بالله وبالصراحه ديك الهضرة. وكيبقاو عليك بالهبال، بالشقيقه، بفرع الراس، يطيحوا منك، مهبلينك، وفي الاخر يقولك واه انا كنت كنتسنى منك هادي، وحقا انا بانت نيتك ناقصه، حقا انت ما مزيانش. ورا يمك وكان بنادم غادي على كريصه، فهمتيني، كريصه. بقوة الحماق ديالكم غينوض غيقود يمشي بحاله مرة الحجر وتكلموه. ديروا بحالي باش تهناو، ديروا بحالي باش تهناو. وصلت لواحد المرحلة الا لقيت الناس تيهضروا فيا تنهضر انا معاهم في راسي باش راسي ما يبقاش فيه الحال. نظرية نهضر مع الناس في راسي. بعض المرات كتسمع على راسك شي اخبار راه انت ما عارفهمش على راسك، منين جابوهم الله اعلم، امتى جابوهم الله اعلم، كانوا معاك الله اعلم، اصلا انت داك الشيء ما كاينش فيك وما عمرك درتيه، وكتلقى الاخبار دايرة عليك. كاين اللي كيطلع السطح كياكل ياجوره، وكاين اللي ما لقى ما ياكل وكل ولادو العصا، قال لهم ماكله ماكله، انت ما كتغوت واه واه. ميتين كاع. مشكلتك ما تساين حتى شي واحد يجي يعتقك منها، حيت راه ما غيجي يعتقك حتى شي واحد. اللهم فهم انت من الاول، حسن ليك، حسن ليك ما تحط شي لعيبة عاد طلع معاك، عاد طلع معاك الدنيا. بلا حياتك مشكلتك غتعيشها لراسك، قرارات ديالك، donc خاصك تحمل المسؤولية ديالها. نيشان كل واحد صراحة خصو يتحمل المسؤولية ديال حياته، ديال المشاكل اللي كيعيشهم لراسو. بحال ما غادي تنوض تنجز، خرج راسك من الموقف ديال الضحية. عمرك تعيشها كضحية، شحال ما عشتيها كضحية كتبقى مفوندي، عمرك تزيد عادي. هبل دين مو، الا ما صدمتيهمش بالذكاء ديالك صدم دين مهم بالغباء ديالك وخرج. المهم ما تعيش ضحية، دير شي حاجة، دير شي objectif، دير شي plan، ما تبقاش عايش في روتين واحد. سيادنا تصبحوا على خير، تهلاو لي فراسكم، نتلاقاكم ان شاء الله في stream الجاي، وفي نفس الوقت الناس ديال اليوتيوب نتلاقاكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش تخلي معكم واحد like واحد l'abonné تكون زوينة بحالكم، وتصبحوا على خير. انتهت رحلتنا، الى اللقاء.